اخباركم خوتي المغاربه؟ تحياتي لكم كاملين. بغيت نطرق لواحد الموضوع على داك مول الكاسكيطه اللي تيتبومبا وتيهضر، وحنايا عياشه واخدين الفلوس، واخدين 50 درهم، واخدين هادي، شنو واخدين؟ عطيها ليا امك، امك اللي مخلصاني، امك اللي مفيقاني، مركباني في الكاميو، تتقول لي غوت هذا، تتقول ما عارفين والو، عجيبينكم غاديين تتغوتوا في الرباط ما عارفين. عارف يا راس الحمار هذيك راه قضية وطنية، عارفه ولا ما عارفاش؟ اخبارك ولا ما اخباركش؟ انت ما تلقى ما دير، تبقى هاو هاو هاو، وخش الكلب اللي ولدك، خش متبقاش تهضر بزاف، وانت راه فمك تطلق بزاف، تطلق لك اللسان. لقيتي هاد الدولة زويونه وما هضر معاك حتى واحد، عندك الحرية التعبير، تهضر كيما عجبك، ما لقيتي ما تقولها، تلقى ما دير. المغاربة هادي هادي ها هادي مالك دختي؟ انا بعدا كون كنتي حدايا عين كنطفيهم لامك بصراحة، ولكن dommage الله غالب ما عارفش فين كاين، وكنت عارفك فين كاين كاع ما نخليكش تبقى تهضر. وانا تنهضر باسم خوتي المغاربة كاملين الحرار. انا راس البغل، انا عاد بلا ما قلتش، انا من حتى 5:30 هذاك النهار ديال المسيرة، فايق مع 7 وخاسر الفلوس ما عندي وراكب ما عندي وغادي، وبردت خاطري بصراحة، بردت خاطري، غوت وسبيت في داك بوكيمون، ديك بوزبال اللي تتقول انت حنا ما غاديين، عطان عطات عاش الملك، 1 2 3 بوكيمون، وراه شماته وانت هو كبير الشمايت يا ولد الشماته، الشماته هو بوك. ديك الهضرة سير قولها لامك، امك سير قولها ليها. غاديين عاطينا بطاطا السردير وعاطينا 50 درهم، عطينا امك، امك عطاونا، امك اللي خلصتنا، امك اللي جات سنينا على 50 درهم وبطاطا السردير وخبزه، وبقينا تنغوتو هذا اخبارك. ودير هاد الهضرة في راسك، هاد الهضرة هادي تنقولها بسميت المغاربة الحرار كاملين، وكاع هادوك اللي كانوا تقول انت 170,000، 3 المليون والصرف مغربي من طنجه للقويره، والصحراء مغربية وغتبقى مغربية ومن طنجه للقويره، بغيتي ولا ما بغيتيش ولا كرهتي انت مغربي. انت تقول انا مغربي قح، مغربي قح، باش مغربي قح؟ ولا انت اللي واقع تيمولوك شي جماعات تاع البوليزاريو ولا ما عرفتش داك بوزبال ديال الجزائر ولا شكون اللي تيمولك، الله اعلم. كاع حتى الطرطره ما تلقى ما دير، الملك قاتل عباد الله بالجوع، شنو بغيتي يدير لك؟ انت اللي كاين شي بلاد ما فيهاش البطالة؟ ها يلا قولي، الجزائر كلها بترول وعباد الله تيموتوا بالجوع، عباد الله تيموتوا بالجوع. الجزائر لو وصلتهم دلاحه كاملة اللي تتاكل، انت دلاحه ب 3 دراهم 5 دراهم، تتاكل دلاحه كاع ب 600 ريال فيها 70 كيلو، لو وصلتهم تما راه بحال عندهم عراسيه، لك لها واحد راه بحال عندهم عراسيه، تياكلوا تياخذوا بالشليخه 4 اورو 3 اورو 5 اورو، باش ديرها في راسك وجمع فمك وديها فمك. انا تنقول لك، نعاود نقول لك، جمع فمك وديها فمك. حنا راه تنموتوا على بلادنا وعلى ملكنا، الله الوطن الملك، وديرها في راسك. ومرة اخرى انا بعداك وكنتي حدايا غا ما غنبقى نهضر هاد الهضرة هادي، وكاع ما غنوصل لك هاد ال message. ال message نوصلو لك انت لهداك بوزبال اللي تيقول لك الملك خايف من بوتين، بوتين تيبول هاواي، بوتين كلاندايزر. المغاربة راه الشعب الوحيد اللي ما تيخافش، يخافهم الله سبحانه وتعالى. تبارك ام الملك علاش دار وما عرفتش، ما قاريش امي، ابوك هو الامي الهرقاوي اللي ولدك، وكنتي انت قاريك وخدام في بلادك، غادي دير اللجوء ما عرفت فين داوك لا حكم، مخبي بحال مخشي في بركاسه، مخبي ما بغيتش تبين انت وجهك، خايف على راسك. ها تتبومبا الملك ما تعرفش يهضر، يهضر الفرونسي على وديت بوتين خاف يقلب الحزاق كامل، مال بوتين كلاندايزر. المغاربة ماشي يخافوش، يخافهم الله سبحانه وتعالى، وانا منهم، انا تنخافهم الله. وانا جالس في بريريكا ديالي، فيلا ديالي، فيلا نصكم، تنسكن في البريرك ومعترف بها ومغربي، وتنتسطى على بلادي. وكاع المغاربة تيطيروا تيغوتوا يدابزوا واحد مع واحد، ولكن النهار تقرب حبه وحده من الرملة، ولا تقرب تهضر على البلاد في حاجة ماشي تليه، تنضامن ونقج امك قجه وحده. وتحياتي لخوتي المغاربة كاملين، الله الوطن الملك. وتنعاود نقول عاوتاني تحياتي للسي الحموشي، نسيت واحد الحاجة سمحوا لي، يا راس البغل ناعس وتتهضر هاد الهضرة هادي ومتكي وناعس ما تتفكر ما والو، كنتي في دولة اخرى تقول هاد الهضرة بعدا ما غيخليوكش تقول هاد الهضرة بعدا، لا رئيس لا ملك لا رئيس. حنا الحمد لله اللي عندنا ملكية، عندنا le roi محمد السادس صاحب الجلاله نصره الله من هاد المنبر. البلاد غادا وتتزيان، مشاريع كبرى قام بها، البلاد غادا وتتزيان، لا بنية تحتية لا اقتصاد لا أي حاجة. كي بغيتي هاد البلاد تكون؟ يطيحوا عليها الفلوس، يطيحوا عليها العمارات، يطيحوا عليها المشاريع، هكاك ما كاين لا خدمة لا والو. تقول تيمشي يدور من هنا لهنا خايف من شي؟ خايف من الله. عندنا حموشي والرجال ديالو، وتنحييهم من هذا المنبر هذا اللي تيقوموا بواحد العمل جبار، تبارك الله وصلى على النبي. والبلدان الاوروبية تي باغيين يخدموا معنا في العمل الاستخباراتي، باغيين الاستخبارات ديال البلاد ديالنا. حموشي مشى هو وزير الداخليه، دخلوا مشاو لكوت ديفوار، جاو من كوت ديفوار صيفطوهم عاوتاني لاخر باش خدامين عارفين اش يديروا. عارف عند عقل المغاربة راه عقل. يا السي البغل يا الحمار، انا كون كنتي حدايا غندبح امك، ما خليكش تهضر هذيك الهضره. انت اللي يهودي، انت اللي بغل، وانت يا راس الحمار اللي ما لقيتي ما دير بقى تغوت بحال الحمار بحال البغل. خش خش الكلب اللي ولدك خش. تحياتي خوتي المغاربه، نعاود نقول عاوتاني وليلتكم سعيده. وتيسب شي واحد عاوتاني وغنسب امو. والله الوطن الملك. البلاد.